الحروف الرافعة وهي الحروف التي ترفع ما قبلها من الحروف. عندنا مجموعة حروف، الحروف هذه ترفع ما قبلها من الحروف، يعني إذا جاء الحرف هذا لابد أن نرفع الحرف اللي قبله. كيف نفهم الكلام هذا؟ الله يسلمك ويعطيك العافية. طيب الآن ناخذ الحروف الرافعة. إيش هي الحروف الرافعة؟ عندنا أول حرف أتمنى التركيز. أول حرف اللي هو الحاء. بسم الله. من هذا المكان نبدأ في النزول. الآن يبدأ الانكسار. أول حرف، حرف الحاء من الحروف الرافعة. طيب إيش الحرف الثاني؟ طبعا هذا هو الخط اللي أنا ماشي عليه، يسمونه خط الأساس. عندنا الخط القمة، هذا خط القمة، وهذا خط الأساس، وهذا خط القاع. طيب نشوف إيش الحرف الثاني اللي يرفع ما قبله. حرف الراء. وطريقة كتابة حرف الراء تعلمناها: نقطة، نزول من نقطة، يسار بكل هدوء إلى الجزء هذا، ومن ثم الرجوع بهذا الشكل. حرف الراء. كذلك حرف السين. حرف السين. حرف السين. وحرف برضو الصاد. احنا الآن بنشوف الحروف ونبدأ نفهم إن هذه الحروف اللي أنا كتبتها هي الحروف الرافعة، وهي الحروف التي ترفع ما قبلها من الحروف. ترفع ما قبلها، أول ما يجي السين خلاص يرتفع الحرف اللي قبله. خلونا نكمل الحروف ونفهم هذه القاعدة. كذلك حرف الصاد. وفرصة أن نشوف كتابة الحروف مرة أخرى، لأن العين إذا شافت كثير بيتولد الحماس ويتولد إيش؟ التمرين. كتابة خاطئة. لابد نرتفع عن السطر بمقدار 3 نقاط. يعني نبدأ من هنا. كذلك حرف العين.
كذلك حرف القاف، حرف القاف، نقطة، دوران حول النقطة، نزول، هذا الشكل. الآن نبدأ في الدوران ووضع نقاط القاف. هذه الحروف اللي احنا كتبناها: الحاء والراء والسين والصاد والعين والقاف. كل الحروف هذه تسمى بالحروف ايش؟ الرافعة. الحروف الرافعة، هذه الحروف اللي انتم تشوفونها هي الحروف التي ترفع ما قبلها من الحروف. إذا جت الحروف هذه نرفع الحرف اللي قبله. مثلا نجي مثال من الأمثلة اللي ممكن أنها تكون، يعني مثلا بنكتب الحاج، لابد أنه يرتفع الألف، يعني بهذا الشكل. وبهذا الشكل بتكون جميع الأمثلة على جميع الحروف. ليش يعلمنا الدرس هذا؟ أنه لابد أنه يكون الحرف، والقاعدة الأساسية أنه الحرف اللي قبل هذا الحرف، مثلا السين أو الصاد أو العين أو القاف أو الحاء أو الراء، يكون مرتفع. أنا حفظت القاعدة وانتهى الدرس هذا. طيب، يبقى عندنا النقاط بالنسبة لخط الرقعة. نتعلم على كيف شكل نقطة خط الرقعة أو النقاط في خط الرقعة. النقطة في خط الرقعة بهذا الشكل، بهذا الشكل، مستطيل بهذا الاتجاه، على نفس اتجاه الزاوية. زاوية كم؟ 45 درجة. هذه بالنسبة للنقطة. يعني لو بكتب مثلا الفاء بهذا الشكل، لاحظ النقطة هذه بالنسبة لنقطة خط الرقعة بهذا النحو وبهذا الشكل. طيب، بالنسبة لنقطة الشين أو الثاء، حرف الثاء، كيف شكل النقطة؟ بهذا الشكل. وتذكروا أنه سر خط الرقعة والسر اللي لابد أن نعرفه جميعا
واحفظوا وشوفوا كيف هذا السر، انه في نقطة الثاء او الشين اللي بهذا الشكل فيها عدة حروف. اول حاجة نقطة الشين، كذلك لاحظوا التهيئة، حرف الهاء. طيب قبل شوي نتكلم نقول نقطة الثاء، نقول برضو حرف الهاء. وكذلك أغلب أسرار خط الرقعة كلها من النقطة هذه، هذا الشكل الهندسي هذا، عشان ندرك أن الخط العربي هندسة روحانية، والهندسة هذه بس في الروح، لا تقاس إلا بالروح. عشان كذا يبقى فن الخط العربي على مدار السنين منهج وهندسة روحانية جميلة وممتعة. طيب هذا بالنسبة لنقطة الثاء والشين. النقطة التاء بهذا الشكل بتكون عندنا نقطة التاء أو الياء بهذا الشكل. هذه بالنسبة لنقاط خط الرقعة، وإحنا قاعدين نتكلم عن خط الرقعة الفني. حتى في خط الرقعة الدارج النقاط بالنسبة لي كذا، لأنه نفس القواعد اللي إحنا قاعدين ندرسها الآن بتعرفونها في الخط الدارج. يعني الموضوع بس ضبط إنه هذا خط الرقعة هو نفس الخط اللي يكتبه في الدوام بسرعة، بس هذا الفني وهذاك العادي بالقلم العادي وليس بالقلم المشطوف. طيب الآن بنتكلم عن نقطة التشكيل. طبعا على المدرسة مدرسة محمد عزت اللي هو العثماني لا يشكل أبدا، الرقعة لا يشكل إلا للضرورة. مثلا الكلمات التي تشكل على القارئ، مثلا نعتذر منكم، تصوير واضح، فتحت الكومنتات عشان بس أتأكد. مثلا في العبارة اللي احنا نكتبها فوقاهم مثلا، أو أي عبارة كانت بقراها طبعا بدون تشكيل بقراها، ولكن بعض العبارات تشكل على القارئ فلا بد انها تشكل. فالتشكيل بالنسبة لخط الرقعة بهذا الشكل لا بد انه يكون يعني بقلم اقل، يعني كنت اكتب كم ب3
ملي، يعني ممكن يكون التشكيل بقلم أقل 1 ملي مثلا، الضمة بهذا الشكل. بهذا الشكل. كذلك الفتحة كذلك الكسرة. السكون. وكذلك بعض كذلك المد بهذا الشكل. الألف الصغيرة والشدة. هذه بالنسبة لعلامات الترقيم. بالنسبة في التشكيل في خط الرقعة يستخدم للضرورة وعند الالتباس في القراءة فقط، زي ما ذكرت لكم. يعني ماني مضطر اني اشكل، ولكن هذا هو التشكيل. وجمال خط الرقعة انه يكون غير مشكل، بسيط جدا. نتكلم عن نقطة أخرى اللي هي أشكال السنون. طبعا أشكال السنون في بداية الكلمة أو الجملة لها عدة أشكال، بنشوف كيف اهتمامنا بهذا الجانب اللي هو أشكال الأسنان في البداية. يجوز البدء بسن في بداية الحروف الخمسة إذا جاء بعدها أحد الحروف التي فيها أجزاء صاعدة. هذا الكلام العلمي، وهي مجموعة في قول بابك به بلال، بابك به بلال. كما يجوز حذفها وشكل السن بهذا الشكل. هذا هو السن. هذه هي الأشكال اللي نبدأ فيها. والحروف الخمسة هي الباء والتاء والثاء والنون والياء، وسميت بالحروف الخمسة لاتحاد شكل الحروف في هذه المجموعة في بداية الكلمة وفي وسطها. كلام سهل وقاعدة واضح. طيب كيف أشكال؟ بإثبات السن، هذا الباء، أوكي، وهذا السن اللي احنا قاعدين نتكلم عنه. كذلك في الباء ها، كذلك في الباء مع اللام ألف، وكذلك في الباء مع اللام. لو تلاحظون الكلام هذا كله اللي هو الاتصالات اللي احنا نبغاها. يعني كيف اتصال الباء مع الهاء، كيف شكله؟ خلاص أنا أبدأ أدرس الشكل هذا. إذا عرفت كيف يكتب الشكل هذا خلاص انتهى، أبدأ في الشكل الثاني. مرة مرتين خلاص عرفت إنه الباء مع الكاف بهذا الشكل. لابد النهاية تكون على نفس البداية. كذلك في الباء بدون سن، خلاص أنا الآن ما في أي سن، ويجوز بحذف السن. لاحظوا بإثبات السن وهنا بحذف السن. الباء بدون سن، كذلك هنا بدون سن، كذلك بدون سن، كذلك بدون سن، بدون سن. هذا هو خط الأساس اللي تكون عليه الحروف. مستحيل الحروف هذه تكون تحت السطر إلا في كلمة جمعة، وهذه القاعدة اللي احنا تعلمناها في بداية الحروف. هذا بالنسبة، أنا اختصرت الكلام هذا لأنه قاعدة. القاعدة لابد أنها تفهم. إذا فهمت القاعدة أبدأ أطبق. هذا التعليم بهذا الشكل. أول حاجة تقرأ بعدين تنفذ. طيب أنا نفذت بعدين قريت، تعبت نفسي، تمرنت تمرين خاطئ. التمرين اللي أنا تمرنت عليه ما هو على منهج واضح. فهذا هو اللي يريحنا في يعني مذكرة الشيخ الله يجزاه خير، مبسطة بشكل يعني جدا أي شخص وأي سن
يدرك الحروف ويدرك هذا الفن بيفهمها. من هذا المكان نقول إنه الخط يعني ليس موهبة، الخط علم. اللي يبغى يتعلم بياخذ العلم، واللي يبغى يخليها موهبة ممكن إنه يخليها موهبة. أهم شيء إنه هو يعني مطمئن. بس لابد إنه يعرف إنه وراء هذا الجمال كله قواعد وأشياء لابد إنها ناخذها ونحطها في عين الاعتبار. هذه بالنسبة لأشكال السنون. كذلك عند لابد من البدء بسن في بداية الحروف الخمسة التي بعدها الحروف التالية. لاحظ وهذا الدرس يا أخوان مهم جدا جدا جدا. إيش اللي أنا فهمته من الكلام هذا؟ إذا أنا بكتب الباء، لاحظوا، إذا أنا مثلا بكتب الباء مع السين، مستحيل إنك أخلي السنة نفس مستوى الأسنان بالنسبة لي. لابد إنه يكون في ارتفاع. لابد، شوف، لابد من البدء بسن. طيب، في بداية الحروف الخمسة، إيش هي الحروف الخمسة؟ السين والصاد والطاء والعين والفاء. 1 2 3 4 5. طيب، في هذا الخمسة الحروف هذه بالذات لابد أن يكون البداية طويلة، يعني لابد أني أثبت السن، تكون مثبتة. وهذه قاعدة أساسية. عشان كذا أقول لكم ركزوا، لأن السر هذا بيمشي معايا في كل الحروف، حتى في الرقعة، حتى في النسخ. الآن في النسخ مثلا بكتب الباء مع السين، لاحظوا الآن بنكتب بخط النسخ. تذكروا بس قبل ما أكتب تذكروا كلمة بسم. مثلا بقرأ بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا القاعدة كيف، مجرد ما تشوف بسم، مثلا بسم الله، تتذكر القاعدة اللي أنا قاعد أقولها، إنه مستحيل إنه يكون البداية بعد الحروف الخمسة اللي إحنا ذكرناها، اللي هي الحروف الخمسة: السين والصاد والطاء والعين والفاء. طيب يا سلام، إحنا بنكتب الباء مع السين. نفس الكلمة اللي قبل شوية شفناها في خط الرقعة. أنا بس أبغى أعرف في اختلاف في القاعدة. فتحت الكومنتات، في اختلاف في القاعدة. يا أخوان إذا كان في اختلاف في القاعدة ممكن أحد يشاركني عادي. يعني نقدر نقول اختصرنا نوعين من الخط في وقت واحد. وأزيدكم برضو زي ما يقولون من الشعر بيت، كذلك في خط الثلث. لاحظوا أنا مثلا بكتب خط الثلث باسم.
للتمرين فقط. لاحظوا في اختلاف في القاعدة، ارتفعت السنة وهذا هو السين مع الميم. في اختلاف يا اخوان، اترككم من الشكل يختلف. انا اتكلم عن قاعدة، الان اعتبرك في درس رياضيات. القاعدة هذه نفس القاعدة هذه. مشاركة يا اخوان. أهم شيء التفاعل. في أحد؟ هذا هو. يا سلام، الله يعطيكم العافية. طيب الآن يعني أقدر أقول إني اختصرت كم؟ 3 خطوط في قاعدة واحدة. يعني خلاص بس يبقى لي أتعلم كيف أكتب حروف الثلث، يتعلم بس كيف يكتب حروف النسخ، كذلك أتعلم بس كيف أكتب حروف الرقعة. ممكن بهذا الطريقة السين تكون بدون أسنان. ممكن إذا أنا أبغى أرفع، هذا هو السطر، هذه السنة الطويلة، نفس القاعدة في خط الرقعة. طيب الآن عرفنا هذا السر. يبقى عندنا لا يجوز البدء بسن مطلق. لاحظوا في هذه الحروف عشان نفهم القاعدة ونبدأ نطبق. لاحظوا لا يجوز البدء بسن، يعني لو أكتب سن هنا حرفي غلط. الآن ننتبه، لا يجوز البدء بسن مطلق في بداية الحروف الخمسة إذا جاءت بعدها الحروف التالية: الراء، الدال، الهاء، النون، النون. لاحظوا الحروف، لأنه هذه الحروف تغير شكل ما قبلها. إذا وجدت الحروف هذه لابد أنه يتغير شكل الحرف. يعني لو أحط هنا مثلا سن، الحرف غلط. كذلك هنا، كذلك في هذا الموضع وهذا الموضع وهذا الموضع. هذه القاعدة. فوق عرفنا أنه لابد أن يكون في أسنان، وطبقنا القاعدة هذه. الآن كذلك لا يجوز البدء بسن مطلق، وقلنا هذه المثال: اتصال الباء مع الراء، اتصال الباء مع الدال، اتصال الباء مع الهاء، كذلك اتصال الباء مع النون. خلاص أنا أفهم شكل الاتصال إنه بدون سن، انتهى الموضوع. كذلك اتصال الباء مع النون بهذا الشكل. خلاص قاعدة معروفة. أكتب غير القاعدة هذه كتابتي غلط، لأن القاعدة هذه لها ما يقارب أكثر من 300 سنة موجودة القاعدة هذه، وكل الأجيال درسوا على نفس القاعدة هذه. تبغى تيجي أنت تكتب على غير قاعدة؟ مستحيل. فهذا هو الفرق بين كتابة شخص على قاعدة وعلى دراسة وعلى فهم، وبينما أنه يكتب كتابة عادية جدا، وأنا أعتبرها جميلة. ليش؟ لأنها تقرب إلى الجمال، وأي كتابة نشوفها نمدحها، لأنه هذا جهد. معليش أنا ما أحب يعني أجامل، وكذلك ما أحب برضو أني أظلم. الأدمي اشتغل، كتب، حتى لو كتابته 100% غلط، بس أنه كتب، يكفيه شرف أنه كتب وبدأ يتعلم. ولكن إذا متعنا عيوننا في الأصول وشفنا كيف طريقة كتابة الحرف، بيتقوى عندنا حاسة والتذوق الحروف. كذلك بيتولد عندنا تغذية بصرية تجعلنا أن نكتب بهذا الشكل.
واستشعر كل قاعدة من القواعد اللي أنا ذكرتها أثناء كتابتي. مع الوقت خلاص تعرف أنه مستحيل أن الباء تكون مع هذا الشكل، لابد أنها تكون بهذا الشكل، وهكذا. يبقى عندنا عشان نعرف الدروس اللي احنا أخذناها والقواعد اللي احنا أخذناها نبغى نطبقها. نشوف القاعدة هذه: الحروف الخمسة تبدأ بتقوس قبل الحروف التالية. إيش هي؟ هذا هو التقوس اللي يتكلم عنه. طيب يقول إذا جاء الحاء والميم والهاء لابد أن يكون في تقوس. الحروف الخمسة تبدأ بتقوس قبل الحروف التالية، وشكلها هكذا. هذا هو التقوس، يعني الشكل بالتشريح. كيف أبدأ؟ بداية التقوس هذا سهلة جدا. لاحظوا التقوس بهذا الشكل. نقطة، صعود، تقوس. مثلا أنا بكتب نفس هذه، ما بكتب إلا هي، عشان نشوف كيف طريقة كتابة الباء مع الحاء. لاحظوا كيف الاتجاه، الوقوف على السطر، وهنا شبه قائم اللي هو مستقيم، يعني تقريبا 90 درجة. لاحظوا هذه حروف الرقعة بهذا الشكل. بداية تقوس، والتقوس ما يكون كبير، يعني بهذا الشكل. تقوس بسيط، نزول، بعدين الحاء، نزول على نفس الاتجاه. والآن ليش نبدأ من فوق؟ عشان نضبط الزاوية. لو بعض الناس يبدأ من أسفل يوصل إلى هنا ويطلع وكتابته صحيحة، ولكن تعلمنا أنه تكون الكتابة في الرقعة من الأعلى إلى الأسفل، لأن كلها على استقامة وعلى يعني بناية للسطر. يعني أنا كتبت الألف بهذا الشكل، خلاص السطر كامل على هذا الزاوية وعلى هذا الاتجاه. طيب الآن نكتب الباء مع الحاء. خلونا نكتب بالقصب، نغير شوية وأوضح لكم. الآن هذا السطر اللي أنا بكتب عليه. تصوير واضح؟ أفتح الكومنتات. تمام. الآن نبدأ كتابة الحاء. الرجوع بهذا الشكل بكامل القصبة مع التهيئة. لاحظ الرجوع بكامل القلم. نعيد. نقطة، صعود، دوران إلى المكان هذا. الآن نبدأ في الرجوع للحاء بكامل القلم. تهيئة إلى هذا المكان. الآن من الأعلى إلى الأسفل بهذا الشكل.
وهذا شكل التقوس والقاعدة اللي درسناها قبل شوي. النقطة بهذا الشكل. هذا بالنسبة للباء حاء. طيب نشوف الاتصال الباء مع الميم، نفس التقوس، ولكن أطول. ليش أطول؟ لأنه عندي ميم وهنا حاء، فيختلف الشكل. وكذلك مع الباء. مع الباء ها يكون بهذا الشكل. هذا هو السر في التقوس. احنا ما كتبنا هذه إلا نشوف كيف نكتب التقوس هذا اللي يتكلم عنه في القاعدة. إذا جاء الحاء والميم والهاء يكتب التقوس، انتهى الموضوع. هذه القاعدة. 1 2 3. فهمنا القاعدة؟ تطبق. طيب، كذلك تبدأ الحروف الخمسة بتجويف إذا جاء بعدها أحد الحروف الخمسة مقوسا. نشوف الكلام هذا. تبدأ الحروف الخمسة 1 2 3 4 5. أوكي، اللي هو الهاء والنون وكذلك الياء والتاء والهاء. هذه الحروف الخمسة. تبدأ الحروف الخمسة هذه اللي احنا ذكرناها بتجويف. ايش التجويف؟ هذه التجويف، هذا التجويف اللي يقصده. تجويف شيء مجوف، هذا هو. مثلا بنكتب أول عبارة من الحروف الخمسة اللي هي نبه مثلا. لاحظوا في التجويف البداية بهذا الشكل على نفس الزاوية، نزول، دوران إلى هذا المكان. الآن نبدأ من هذا المكان نصعد، يعني أنا خلاص وقفت هنا، أطلع فوق شوية بعدين نكتب الهاء. نعيد. كانت لاحظوا نقطة، نزول، بهذا الشكل، نون. وهذا اللي يقصد بالتجويف. التجويف تبدأ الحروف الخمسة بتجويف إذا جاء بعدها أحد الحروف الهاء والحاء. بس أنا اللي أنا أبغى أعرفه إيش يعني تجويف. خلاص هذا هو التجويف، هذا الشكل. طيب، بقية الحروف خلاص احنا ذكرناها، يبقى علينا التمرين. هذه هي الحروف
الخمسة واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة، اللي هو الباء والتاء والياء وكذلك النون والهاء. هذه هي الحروف وهذه هي القاعدة. طيب، يبقى عندنا آخر قاعدة وأجمل قاعدة وأسهل قاعدة، اللي هي قاعدة تتابع السنون. إيش يعني بتتابع السنون؟ إذا تتابعت 3 من الحروف الخمسة فترتفع السنة الثانية. خلاص، هذه القاعدة. إذا تتابعت 3 من الحروف الخمسة اللي احنا بنذكرها الآن فترفع السنة الثانية، وإذا زادت عن ذلك يعني عن سنتين، وإذا زادت عن ذلك فترفع سنة بعد كل سنة. يعني بهذا الشكل، عندي سنة وسنة لازم أرفع الثالثة لابد. عندي سنة مثلا وعندي برضو كذا سنة، يعني السنة هذه كتبتها بعدها سنة لازم أرفع واحدة. ويلا لو عندك مليون سنة على هذا القاعدة، سنتين سنة، سنتين إذا كان فيه برضو أسنان قدام أحط سنة وأرفع واحدة وأبدأ. طيب كيف أكتب الكلام هذا؟ بهذا الشكل. لاحظوا كيف كتابة بكل هدوء، يعني ما يبغى له بعض الناس يكتب سنة كذا يفكر انها نسخ. لا، الرقع يختلف. اول حاجة على نفس الزاوية، وكذلك نقطة بس نزول خفيف الى اليسار. هذه سنة وهذه سنة. الآن لابد نرفع سنة إذا كان ورا فيه سنة. هذا الاتصال مثلا. عرفنا كيف نكتب الأسنان؟ طيب خلونا نشوف الأمثلة. عندنا أول حاجة نبت وبيت، وهذه فقط لتوضيح قاعدة تتابع الأسنان. هذه سنة، شوف لاحظوا النزول كيف. هذه أول سنة. ليش؟ لأنه في سنة بعد هذه السنة، 1 2 3. طيب ليش تغيرت هذه الشكل؟ لأن في منتصف الجملة ومحافظ على نفس، لاحظوا نفس الاتجاه ما تغير. هذا هو الاتجاه، اتجاه الحرف كله بهذا الشكل. يبقى الهندسة الداخلية بدأ السنة الأولى مرتفعة، لاحظوا الارتفاع مرتفعة، نزلت السنة الثانية طويلة، وهذه السنة اللي بعدها وهذه السنة كذلك شبيهة بالألف لأن تختلف عن السنة هذه. كذلك هذا الاتصال، وهذا مثلا الثاء أو الباء. من هذه القاعدة مستحيل في كل العبارات وكل الجمل إذا جت القاعدة هذه بهذا الشكل خلاص انتهى الموضوع. بيت، لاحظوا كيف رفع السنة ونزل السنة الكبيرة، وكذلك التاء. هذه ليس مرفوعة، يعني عندك الشكل هذا وعندك الشكل هذا. هذا الشكل، ولكن الشكل هذا أجمل يحافظ على الاتجاه. احنا يهمنا الاتجاه، والاتجاه هذه ما نعرفها إلا في السطر. إذا كتبنا بنعرف قيمة الاتجاه، لأني أنا بكتب
في طريقة الكتابة عندك الشكل هذا والاحتمال هذا وعندك الاحتمال هذا، هذا صحيح وهذا صحيح، هذا له مكان وهذا له مكان. فمع كثرة الكتابة بيكون في احتمالات. بعض الحروف في خط النسخ 32 احتمال. معقول؟ نعم، واكتبها كاملة. فيتولد عندنا معرفة أكثر، لأنك تتعامل مع المخ، والمخ إذا كان ماشي على نفس القاعدة بيكون في إنتاج. فمجرد ما نكتب ونتعمق في الكتابة ونشوف كتابات ونشوف احتمالات ونشوف أشياء كثيرة، سواء عند محمد عزت أو عند بقية الخطاطين المشهود لهم، يعني خطاطين عندهم منهج، عندهم تلخيص خاص فيهم، زي الشيخ مختار الله يعطيه العافية، يعني اجتهد والله يجزاه خير وبسط لنا الكلام هذا. المقتبس، كل الكلام هذا مقتبس من محمد عزت، اللي هو من أنشأ خط الرقعة. كان أصلا يكتب على الرقاع فسموه بهذا الاسم. هذا طبعا آخر درس اليوم. درس اليوم كله يعني قواعد، فهذا هو اللي أنا أبغى أركز عليه. إذا كانت القاعدة عندنا قوية بيكون الحرف قوي، القاعدة ضعيفة مستحيل يكون الخط أو الحرف قوي. صلى الله وبارك.